اتصل بي وزير الكهرباء السعودي. زين. قال لي شنو مشكلتكم؟ قلت مشكلتنا اولا وقود gas oil. قال لي خلال 24 ساعة تصلك gas oil من الكويت، وخلال 6 ايام يصلك gas oil من عندنا وببلاش تبرع. قلت له انا اشكرك. بعد الغاز، قال الغاز ليش تشتريه من ايران؟ قلت له نشتريه ب8.5 سنت. وزين. قال لي احنا ناخذ الغاز مالكم، نطلع ارامكو اول مرة بالتاريخ السعوديه، ما طالع ارامكو قبل، نخليها تطلع الغاز مالكم وتسوي له process خلال 6 اشهر وتنطيكم اياه ب 2 سنت بدال 7.5. زين. كهرباء ننطيكم ب3 سنت، احنا نولد يعني خساره. عرض مغري. رجعت، طبعا الايرانيين ما تعاونوا، قدمت تقرير للسيد رئيس الوزراء، رحب به وسوى وفد على اساس نروح مجموعة من الوزراء الى السعودية جاهزين للتوقيع ويانا يحلون لنا مشكلة الكهرباء. قبل يوم من السفر الغيت السفرة بسبب ضغط من ايران.